اسمح لي، اسمح لي شيخ. اعطيني politique. سي سعيد سعدي راهو ولا في الفرطاس، والشاب اليخاندرو الله يبارك. لا، اسمح لي. والشابة الكتكوت الله يبارك، كبرت الله يبارك. معالي الوزير، وزير المنتدب مكلف بالفئات المعاقه، مرحبا بك. نعم. معنا. نقدم نفسي بلاك الناس ما يعرفونيش، انا سي سعيد حميموش، وزير منتدب مكلف بالفئات المعاقه والمراة المزعوقه والسلع، يعني والسلع المسروقه، والضرب على الدربوكه، والقضاء على البناءات الهشه والتشكشوكه يعني. نعود نرجع معك على موضوع حصتنا اليوم اللي هو ناس في حالة قبل ما نبدا برك، يعني الناس عندهم يعني يشوفوا الحكومة يعني انسان مشنفين انا انسان بشوش. الله انا يبارك. انسان نحب الغاشي، نحب الشباب. الله يبارك. انا par exemple ندور في الشوارع. la dernière fois تسقهويت في قهوة populaire هكذا شعبيه، وين يدور الشباب، المقهى تاع الشيراتون، كنت تما مع الشباب، ça fait plaisir. صح، نرجع لموضوعنا تاع اليوم اللي هما فئة الناس ذوي الاحتياجات الخاصة ولا في حاله اعاقه. واش درتوا لهم لحد الان في الوزارة تاعكم؟ الناس المعاقين يعني ناس ملاح، ناس ملاح الله يبارك. ناس وناس ملاح سيتي. متربيين وناس يقادروا وناس، واش نديروا لهم؟ ما باليش، قلنا انت. واش ندير؟ ما نقدروا نديروا لهم والو. واش نديروا؟ قالوا لنا ديروا لهم تروطوارات. علاش يمشيو في الطرق؟ يقعدوا في الدار مساكن، déjà راهم مراض، نزيدوا نشقيوهم ونطلعوهم في التروطوار ونطلعوهم في البيس. خليهم في الدار، خليهم في الدار مساكن. علاش؟ يعني في الحقيقة الشعب الجزائري اليوم راهو مقلق. علاش راكم مشنفين؟ علاش راكم مشنفين؟ شكون علاش يقول تسبوا الشعب فينا؟ انا par exemple في فيسبوك. شكون سبوا فيكم؟ شكون ما سبوا باليش في فيكم؟ الفيسبوك كاين ناس يسبوني، يقولوا لي واحد الكلمات ليست كالكلمات. هذوك الكلمات، شوف يا شيخ، هذوك الكلمات اللي وقت les matchs يكوبيو ال son في التلفزيون في الفيسبوك. احشموش. صح يا معالي الوزير، فهم الشعب، شعب راهو مقلق. معليش. كاين قانون أنا نفهم المالية. الشعب، لهذا يعني بدلت الاسمي في الفيسبوك. اللي يحب يكونتاكتيني واسمي سوسو المقلشه اللي خاطر. صح، وهكذا تسمى لقيتوا حل ازمة اقتصادية بسوسو مقلشه. نعم الشيخ، يعني واش خصك ثاني؟ يعني سؤال واحد اخر. الشعب اللي راه مقلق هذا على جل انا جاي قانون المالية. كيما قانون المالية 2016 هو اللي راه يقلق في الشعب. الشعب راه يبكي، والشعب يقول الحكومة ما عندهاش تخطيط. كيفاش ما عندناش؟ عندنا تخطيط. شوف يا شيخ، شوف هاوليك الورقة سي سي هاك، سعدي. تفضل، هاي ورقة، هاك. ها، تفضل. هاك هاوليك التخطيط يا شيخ، هاوليك التخطيط، هاوليك التخطيط، هاوليك. علاش تزيدوا تزعفوا علينا؟ هاوليك نعرفوا نخبطوا ونخربشوا الله يبارك، كل على عام وحنا نخربشوا، يعطيكم الصحة. تسمى انت بالنسبة لكم هاوليك هذا هو الحل تاع الازمة الاقتصادية. لا، تسمى خويا رانا العزيز، يعني هذا التخطيط هذا. لا، نخطوا، عندنا حلول اخرى، بصح الشعب راهو متقلق. شكون الشعب؟ الشعب يا شعب، احنا نحبوكم، ما تقلقوش، احنا وجدنا لكم كلش ان شاء الله. والشعب راهو يهضر بلي احنا حبينا نبيعوا المؤسسات الوطنية للاجانب. شكون هذا الاجنبي المهبول اللي يجي يشري مؤسسة وطنية؟ شكون هذا المستثمر الابله اللي يجي يشري المؤسسة الوطنية للجرارات ويشري سوناكوم ومؤسسة الخروف ومؤسسة المراكب الفضائية؟ شكون هذا؟ ما كاش يبي يستثمر في الجزائر. كان يخدم الجزائريين، يخدم الجزائر. على بالكم في الادارات الجزائرية واش كتبوا في الباب؟ العمل يضر بالصحة. خاتمة القول سي سعيد حميموش. يعني الشعب راه مقلق ويقول 2016 سي سعدي راه مقلق. يعني واش هو الحل المشكل؟ هاوليك الحل الشيخ، هاوليك الحل، هاوليك ما تخافش ما نضربكش. لا، ماشي الجماعة اللي ضربوا zéro ceinture، zéro ceinture، رانا جاية ميزانية كبيرة، رانا في ازمة سي سعدي، رانا في ازمة. سي سعدي اعطيني 10,000 نركب للدار. شريتهم دربوكه البارح. كمال عبدات l'instant، بقاو معنا، رانا راجعين لكم بعد قليل. موشا يلتحق بنا و bien sûr جماعة الخير ولاد السبيطار قاعدين معنا ضيوفنا، ما تبعدوش انا جايين.